اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. كل شيء إذا خفت منه فررت منه إلا الله، إذا خفت منه فررت إليه. الله جل وعلا يقول في سورة الذاريات: ففروا إلى الله، ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. الله عز وجل يقول عن الخشية: إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. ويقول ربي سبحانه وتعالى: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. لأنه في هذه الدنيا فتن ربما يدخل فيها الإنسان فيهلك. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، لن تضلوا بعدي أبدا. كتاب الله وسنتي. من أجل ذلك الله عز وجل يقول لنبيه: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. الله أكبر. من أجل ذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم حديثا عظيما: المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. إذا أراد الإنسان أن يعرف دينه فلينظر إلى خليله، إن كان خليله من الصالحين فهو من الصالحين. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.